السلام عليكم البنات، كي دايرين الحبات ديالي؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى البنات ان شاء الله تكونوا يا ربي بخير وعلى خير. بغيت نحضر معكم الحبات ديالي اليوم طاكوس بالطريقه ديالي. ندير الحبات ديالي. المقادير نبداو كيف العاده بالصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. وندير البنات هنايا الحشوه، بقى نعطيكم مرحله. نعطيكم الحشوه بعدا. نعطيكم عندي هنايا الكفته مقدار ديال يمكن 4. والله ما عرفتش، حيت انا جبتها هكا بالكيلو، ما عرفتش فرقت. المهم هزيت هذا المقدار هذا، يكون 4 يمكن، ولا اكثر من 4 شويه. عندي هنا البنات الصدر ديال لادانت، قطعته هكا شرائح طويله باش يجي زوين هكا. عندي البنات هنايا البصله، قطعتها على هذا الشكل هكا طويل، على هذا الشكل طولي هكا باش تمشي مع تجي هكا طويله. وعندي هذا الفرماج هكا ديال الساندويتش على حساب الكميه اللي غندير. وعندي البنات بطاطا اللي قشرتها ودرتها على هذا الشكل هذا كبير باش تجيني زوينه، شكل هكا طولي كبير. ونبداو البنات. غنشر من هذا سميتو الصدر ديال لادانت. الكفته عندي البنات راني درت لها واحد ربع ديال سميتو ديال البصله، حكيتو مزيان. المهم درت لها التوابل ديالها، وبقى لي غير هذا ندير التوابل معكم البنات. هانتوما الحبات ديالي نضيف الصدر، نضيف عليها البنات. هانتوما عندي البنات هنايا التوابل ديال الكفته كيكونوا عند العطار هكا. اللي ما عندهاش ما ديرش، اللي عندها راس الحانوت دير راس الحانوت، اللي ما عندهاش ما دير والو. عندي هنايا شويه ديال القزبور يابس مطحون، عندي هنا شويه ديال السودانيه الحرور، وعندي هنايا التحميره الفابريكا، وعندي هنا الكركم وشويه ديال الفلفل الاسود. نضيفوا هذا الشيء كله. نضيفوا البنات شويه ديال الملحه، مكتروش. وعندي هنايا معلقه ديال المطرد ضروري، هذه كتعطي واحد النكهه زوينه. وعندي هنايا البنات شويه ديال الصوجه، لاصوص الصوجه معلقه. اللي ما عندوش ماشي مشكل ما يديرهاش. ونخلطوا البنات المكونات مزيان، نخلطوه باش يتشرب شويه. نعطيوه واحد شويه ماشي دقيقه هكا يتشرب، على ما نقليو هكا البصله ديالنا نسوطيوها نخليوها هكا. كطلع من واحد البنات واحد الريحه غزاله. المهم نخليوه هكا مع التوابل هادو يطلقوا يشرب شويه. ونديروا البنات المقله ديالي تسخن، ندير فيها شويه الزيت باش نسوطي البصله ديالي. نتوما البنات نسيت ما عطيتكمش ما عطيتكمش هذا الحامض هكا نضيفو على هاد شويه ديال الصدر ديال الدم ديالنا. معليش انا غنحيد داك العظام. واللي ما عندهاش البنات الحامض ديال الخل. صافي انا درت البصله ديالي كتسوطا في المقله. نتوما البنات البصله ديالي هي كتخربط طيب تحمر، ندخلوها الطيابه ونحيدوها ونستعد الكفته. هانتوما البنات الحبات ديالي درت هنايا المقله كتقلى فيها بطاطا، وهاد المقله هذه كنشحر فيها البصله حتى تعطيني اللون ذهبي. ندخلها الطيابه وندير تاع الكفته. هانتوما البنات البطاطا هكا كتعطي اللون ذهبي. دابا نحيدها البطاطا. البصله البنات درت لها شويه ديال الابزار، الفلفل الاسود، المليحه. نحيدها دابا ونغدي الكفته. نحيد البطاطا كنصفي غير الكرة.
نسخن مزيان الزيت. هانتوما البنات بدات الزيت النيت ديال البصله نبت تشحر حتى هي غنمشي نكتبت لها واحد البصله ولا تشحر بدات عاوتاني اخرى درت هذه اللي تنشف تحطو الكوزين تنشف الزيت باش البنات تنشف مزيان الزيت نبقاو حتى نقليوها هذيك السخان هذيك حتى مزيان ونرجع لكم حتى البنات. ها هي كطيب شويه طيبنا شويه هنايا كطيب حنا كنفرشوها هكا باش ما تبقاش كويرات كبار. نضيفوا لها البنات شويه هي راه درت لها البنات قلت لكم درت لها العطريه ديالها درت لها شويه طحنت معاها واحد شويه ديال واحد البصيله صغيره ندير معاها البنات كاضافه غير كاضافه وصافي ما عندوش راه غير شويه ديال الصوجه. حنا لاقيين هذيك اضافه البنات اختياريه يعني المقدار اللي عنده اللي كان اي حاجه نديرها بناتي ونخليوها كتصوطا لنا تشحر حتى تشرب داك الماء ديالها ونحيدها. الكفته ديال البنات ها هي نتوما تشوفوا شربات داك الماء ديالها بقات غير شويه ديال الزيت نحيدها دابا ونضيف الشرائح ديال الصدر ديال الصدر ديال البنات درت عليها داك الزيت ديال الكفته درت عليها داك الشرائح ديال اللبن صوتو غير شويه وما كيحتاجش طيب بزاف هي صافي نبقاو هاد الحاله حتى يطيب لنا شويه ونحيدوها عاوتاني. نتوما الحبيبات ديالي من بعد ما ساليت صوتيت المكونات ديالي دابا غنحضر معكم البنات جوج صلصات كيرافقوا طاكوس ديالنا من اروع ما يكون. البنات ركزوا على هاد الصلصات مزيان البنات غزالين. نبدا بالصلصه الاولى ندير هنا البنات معلقه ديال المايونيز تكون 2 معالق صغار ومعلقه كبيره ولا اللي بغى يدير معلقه كبيره وغندير معلقه ديال المطرد وندير معلقه ديال مركز الطماطم واللي عنده البنات سميتو اللي عنده هذاك الكيتشوب يدير الكيتشوب يعني. ندير عليه شويه ديال سمحوا لي ندير عليه شويه ديال الحامض اللي بغى يدير الخل يدير الخل هاد القطرات ديال الحامض صافي. طاح واحد العظم هنا نحيدوها البنات من هنا باش ما وندير شويه زيت البلديه تكون معلقه صغيره هكاك ونضيف شويه ديال الملحه رشه الملحه وصافي حيت المطرد راه هي هذا. ونضيف البنات شويه ديال الابزار فلفل اسود غير شويه صافي ونخلطوا البنات نخلطوه مزيان. هاد الصلصات البنات راه كيحمقوا زوينين هادو اللي كيطرافقوا مع طاكوس نخلطوها مزيان هكا باش كتندمج داك مطيشه هكا مع مايونيز مع مطرد هكا مزيان حتى كنخلطوها مزيان. نتوما كتجي لهذا الشكل هذا مازال خصها شويه الخلط باش ما نطولش عليكم ونصوبوا الثانيه البنات
وهاد هاد الصلصه هذه ديال البنات غنيه عن التعريف. هذه صوص الجيريان، شكون ما كيعرفهاش، غزاله. كتصوب البنات بسميتو بشويه البصله هكا. البصله البنات نتوما تشوفوا رقيقه، حاولوا ترققوها مزيان. غزاله يا البنات هاد الصلصه هذه صوص الجيريان غزاله، راكم كتعرفوها. شويه د الربيع المعدنوس، ومعلقه حتى هي ديال الصلصه ديال الطماطم ديال المركز الطماطم، ومعلقه حتى هي ديال المطارد، وجوج معالق اخرى باش معنا معلقه ديال المايونيز، معلقه كبيره ديال المايونيز البنات، المهم معلقه كبيره. وزيت البلديه معلقه حتى هي كبيره، وقطرات من الخل البنات. اللي ما عندوش قلت لكم البنات يدير الخل على الحامض. اللي ما عندوش الحامض عفوا راني دايخه، بلاتي نحيد داك العظم اللي طاحوا. قلت لكم البنات اللي ما عندوش الحامض متوفر يدير الخل بحال ونضيف شي رشيشات ديال الملحه، غير شويه ماشي بزاف. ونضيف حتى هو نضيف له شويه ديال الفلفل ابزار، غير شويه. ونحرك حتى البنات هذا عاوتاني حتى هو هكاك. قلت لكم البنات صدقوني جربوا هاد لاصوص هادي، جربوا ودعيوا معايا البنات الحبات ديالي. خطيره هاد الصوص الجيريان، خطيره زوينه. نحطها مزيان باش كتندمج مع العناصر الاخرى. ندمجنا المطارد مع داك مركز الطماطم اللي كيبقى شويه كيتعطل. نحركو مزيان. ها نتوما البنات، ها لاصوص الاولى وها لاصوص الثانيه البنات. صوص الجيريان غنيه عن التعريف، كتجي غزاله. نديرهم في الطبيصلات. هانتوما الحبات ديالي، المكونات ديالي ها هما باش نعمر طاكوس. هانتوما شفتوا البصله، الفيل اللادان ها هو كامل وجد، وشرائح ديال الفرماج ديال الساندويتش والكفته ولاصوص. ها هما. نجيب دابا نكحز لهنا البنات باش نوريكم الطريقه ديال التعمار. هنا الطاكوس ديالنا. نسيت البنات ما عطيتكمش البطاطا، كنت غنساها، كنت حطاها لهي بطاطا هكا البنات، كتكون طويله هكا زوينه باش كتجي هكا في الساندويتش. والبنات الطاكوس راني حضرته معكم كيجي ناجح البنات، راني حضرته في واحد الفيديو، راني حتى ولا على اللحوم كيجي البنات ناجح. عرفتي تبارك الله. جربوا هاد الطاكوس هذا ديال البنات وشكروني، عمركم ما تستغناو عليه. هكا غزال ورقيق. نتوما الحبات ديالي نبداو على بركه الله. نبداو. انا وليداتي كيحماقوا على طاكوس، ما كرهوش ياكلوه كل نهار، والله خطينا عليهم. البنات نديروا الكفته. نضيفوا البصله. نستعمل انا يدي باش نتحكم شحال القياس. ونضيف هنايا شرائح
البنات لكم خليوه هكا طويل باش يجي مزيان. نتوما الحبات ديالي عرفتي داك التشرموله ديالو، داك التوابل اللي درت له عطاني واحد الريحه غزاله. ونضيفوا عليه بطاطا. نتمنى يعجبكم البنات الطاكوز ديالي، جربوه. نتوما تشوفوا الحبات ديالي، ونجمعوا الطاكوز ديالنا هكا بهذا الشكل هكا. هانتوما البنات على هاد الطريقه هذه. هانتوما تشوفوا الحبات ديالي ناجح. هاد الخبز الطورتيلا هذا هكا البنات، وهكا هانتوما تشوفوا على هذا الشكل هذا. غنحط هنايا ونعاود نصور معكم الاخرى. نتوما تشوفوا الحبات ديالي، خبز الطورتيلا هذا كي كيجي غزال. نصور معكم غير نزيد معكم غير وحده ونكمل لسه باش ما يجيش الفيديو عندنا طويل. حيت انا عندي الكميه كبيره شويه. نضيفوا هنا البصله ديالنا، كنحاولوا نعطيوه الشكل مستطيل ولا مربع. نضيفوا شرائح ديال فيلي دادند. نضيفوا بطاطا فريت. شوف البنات فاش كديروها طويله كتجيكم ساهله، كتجي مزيانه هكا، ما تكون هكا الشكل ديالها طويل. نجمعوا بهذه الطريقه بحال الاخرى، ونجمعوا هكا البنات. هانتوما الحبات ديالي لكم خبز ناجح. هانتوما تشوفوا كيتقسمش. هانتوما الحبات ديالي نتوما شفتوا. نتمنى الصوره تكون واضحه. يلا الحبات ديالي غنكمل انا باش ما يطولش الفيديو. درت معكم هاد الجوج باش تعرفوا شنو نوريكم الطريقه، ونكمل الحبات ديالي حتى نكمل ونوريكم طريقه الطياب ديالو. شتي البنات شنو درت؟ راه سمحوا لي ما ضفتش هذا الفرماج هذا ديال الساندويتش، نسيت. انا راني ضفت الاخر تما. والله البنات الا نسيت شتي شنو، راه شتي راه دوخوني الدراري والله. نسيت وحداي قدامي ونسيت. الله بس اللي تفكرت وما درتش كلشي ونولي عاوتاني نعاود. والله الا جا نقول لك الدراري كيخليوش العقل شي واحد. الحبات ديالي هكا بهذه الطريقه هذه. ونضيفوا الفرماج هو قدامي ونسيتو. نتوما تشوفوا والله الا حدايا زعما وكان غير ما كانش حدايا. تشوفوا الحبات ديالي كنضيفوا هذا هكا هكا. دابا هادوك انا غنحلهم ونضيف لهم الفرماج، شرائح ديال الفرماج هكا. الحبات ديالي
هانتوما البنات الحبات ديالي، حيت نسيت ما درتش شرائح ديال الفرماج ديال الساندويتش، ما بغيت عاوتاني نوريكم ندير معكم جوج. نتمنى البنات ما يكونش الفيديو طويل عليكم، تقولوا هاد سميره هذه كطول علينا الفيديوهات. كنبغي نوضح لكم مزيان البنات الحبات ديالي. شكون فينا البنات اللي ما كتنساش دابا هذا الوقت؟ سبحان الله كلشي كيتشكى بهذا النسيان، كنساو الحاجه. الحبات ديالي كنكملوا على هذه الطريقه، نضيفوا المكونات ديالنا كلهم هكا، شرائح ديال البطاطا وقليه هكا، ونضيفوا نتوما تشوفوا الحبات ديالي هكا صافي. دابا نكمل، وريتكم غير جوج، نكمل نضيف الاخرين. نتوما تشوفوا الحبات ديالي، نتوما تشوفوا البنات بهذا الشكل هذا. نكمل الحبات ديالي ونرجع لكم. نتوما درت 4، هادو غنضيف لهم الفرماج اللي نسيتهم ونكمل. نتوما الحبات ديالي عطاني صوب 7، بقاو لي جوج، 7 بعدا صوب 7 بقاو لي جوج. ندير دابا المقله ديالي البنات. انا ما عنديش البنات المقله ديال بانيني، عاد كنقول ناخذها، بغيت ناخذ واحد الماركه مزيانه، نصوبها غير واحد المقله نوريها لكم. نتوما تشوفوا البنات هذه هي المقله باش نصوبها. عندها هذه بحال ديال النيت ديال الطاكوس، هي عندها هاد اللعيبات هادو خارجين. درتها تسخن. هانتوما الحبات ديالي انا درتها على هذا الشكل هذا، طيب ونقص لها مزيان يطيبوا لي، ونعاود نقلبهم ونوريكم الشكل النهائي ديالهم البنات. نتوما الحبات ديالي الطاكوس ديالي ها هو واجد البنات، كيجي على هذا الشكل هذا، روعه يا البنات، احسن من الف طاكوس ديال برا. غزال الحبات ديالي، جربوه. هانتوما تشوفوا كيجي غزال بنين. نجرب معكم الحبات ديالي، هاي نجرب معكم من الداخل. سمحوا لي نجيب الموس. نتوما الحبات ديالي نجرب معكم وحيده. نتوما تشوفوا الحبات ديالي تيجي روعه غزال البنات. جربوها البنات، يعني جربوها روعه، احسن من ديال برا ب1000 درجه. نتمنى الحبات ديالي يكون الفيديو ديال اليوم يعجبكم. نتوما تشوفوا البنات، نتوما تشوفوا الحبات ديالي كيترافق مع هذا الصوص الجيريان. نتمنى البنات الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم الحبات ديالي، وتجربوها، نجربوا الوصفه ديالي. ونتمنى الحبات ديالي تشتركوا في القناه وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب. ونتمنى يكون الفيديو ما طولش عليكم الحبات ديالي، لهلا يخطيكم عليا كنحماق عليكم. ولايك الحبات ديالي، واللي مازال ما اشتركش يشترك، لهلا يخطيكم عليا البنات. قبولاتي لكم فين ما كنتوا، لهلا يخطيكم عليا، وراكم دائما في القلب. الله يجزي سيدي ربي يجازيكم بخير على التعليقات ديالكم، شكرا بزاف، والى فيديو مقبل ان شاء الله.